دابا هذا هو اللي دار لي الانستغرام، عطيني يما دار لي الانستغرام، عطيني يما دار لي الانستغرام. علاش درتي لي الانستغرام؟ علاش درتي لي الانستغرام؟ شنو درت لك؟ شنو درت لك؟ علاش درتي لي الانستغرام؟ هذاك الرزق، علاش تقطع رزق ربي؟ واش ما عرفتش ربي راه كاين فوق منك؟ حشومه عليكم الدراري، قسما بالله. ها نتوما ديتو السيد الحساب ديالو في الانستغرام حتى وصلتوه لواحد الحالة جاه فيها جنون البقر. هادشي اللي بغيتو صافي. ها السيد كان هاني، مرة مرة كيبكي لينا في الطوموبيل، مرة كيبكي لينا في الدروج، كان كيفوج علينا. ولكن باش تديو ليه الحساب ديالو وتخليو السيد هز مونيكا ديال لابوبه ولا ما عرفت اللابوبي وكيدور بها في الزناقي وكيضربها تيقول لها علاش ديتي ليا انستغرام ديالي. ها بقيتو حتى تسببتو ليه في جنون البقرة. صاحبي جنون البقرة بنادم ما كيداواش منه، ها باش تكونوا عارفين. راه الا بغيتي تداوم جنون البقر دابا خاصكم تهزوا علاء وتديوه للهند فين كاينه البقرة الام المجنونة، هي اللي كتمشي عندها وكتداويك. والله يلاعب عليكم. انا بعدا بقى فيا الدراري، شكون مازال غادي يفوج عليكم؟ شكون مازال غادي يبدا يخرج في ستوريات يقول لك ديتي لي قشوعي، يبكي عليكم في الطوموبيلات، في الدروج، في l'ascenseur. يلا قول لي عطيني شي واحد في المغرب كيدير هادشي. اللي دا ليها الدراري الله يرحم الوالدين، اللي دا ليه ال compte ديال الانستغرام ديالو يرجعوا له. وتا لا ما رجعلكش اخويا علاء جي نعطيك ال compte ديالي هاني، ها طلعوا ليا وصل على 100 K ورجعوا ليا بما رجع لك ديالك. والله.